بسم الله ما شاء الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أصدقائي صديقاتي، كنجدد الشكر ديالي لكم على الدعم ديالكم ليا، وكنشكركم بزاف وبارك الله فيكم وتبارك الله عليكم أصدقاء خبيرة الأعشاب مليكة. الوصفة ديال اليوم وصفة بسيطة وبسيطة جدا وكلشي الناس محتاجينها في الدار. الوصفة اليوم كتهضر على الكحة أو السعال، الكحة الناشفة ولا الكحة العادية. نظن في هذا الفصل بعدا بالخصوص كنعانيو منها بزاف، كبار وصغار. والوصفة عندنا في الدار موجودة والمكونات ديالها بساط ويمكن لأي واحد يديرها واخا واحد صغير، بالاخص الاطفال الصغار هما اللي كان مساكين كيعانيو من هذا المشكل نتاع الكحه. نعاونكم اليوم بواحد الوصفة بسيطة وموجودة عندكم ديما في الدار. بسم الله نبداو الوصفة. الوصفة كتبدي بالبصل الاحمر، انتم راني منقياه باش يبان لكم احمر. البصل الاحمر يعني نجيب واحد البصله وغادي نحكوها مزيان ونخليوها تطلق داك الماء ديالها. هانتوما الماء ديالها كيف رجعت طالقه، ها شفتوا الماء ديال ماء البصل. ونحتاجو معنا واحد الليمونه، واحد الحامضه، ها هي. اذا هما المكونات عندنا موجودين، البصل الاحمر والليمون. نحيدو هاد البصله من هنا، غنجيبو الصفايه وغنكبو هاد البصل اللي حكيناه. ونحاولوا اننا نعصروه، هانتوما نعصروه مزيان مزيان مزيان. هانتوما هو عندنا ماء البصل موجود، ماء البصل فتاك لامراض الصدر وامراض الكحه اللي كيكونوا عندنا في هذا الموسم بزاف، كيأثروا على الدراري الصغار وعلى الكبار حتى هما. كنضيفوا ليه عصير ليمون، نتوما نزيدو النص الاخر نتاع الليمونه تاع الحامضه. او عندنا موجود. نجيبو المكون الرئيسي، المكون الرئيسي وهو عرق السوس. ها هو عرق السوس، عرق السوس نجيبوه ونطحنوه او ندقوه بالمهراز او نديروهم صغيورين عواد ونديروهم في الطحانه. فاش غادي نطحنو غادي يعطيونا هاد الغبرة، ها هي، وعنده مذاق زوين، غينسم لكم البصله وهو في نفس الوقت ملين للقصبه الهوائية، كيمحيد كاع امراض القصبة الهوائية، امراض الصدر، امراض الكحه، امراض الزكام، كيساعد على جميع الامراض نتاع البرد. غنجيبو واحد المعلقة، حاولوا نعمروها مزيان، ونضيفوه الماء البصل والليمون ونخلطوه مزيان مزيان. هانتوما بعد ما نخلطو مزيان، هانتوما ماء البصل، ليمونه محكوكه معصوره، وعرق السوس مطحون. اللي ما عندوش عرق السوس مطحون يمكن له يعوضه بالعسل الحر، حتى العسل الحر فتاك لامراض الصدر. هانتوما الخليط ديالنا نخلطوه مزيان باش يتمزجوا بيناتهم. بالاخص ناخدو جوج معلقات قبل النوم. نحاولوا ندهنوا العنق والصدر ديالنا بشوية زيت الزيتون كملين خارجي، وهذا نشربوه 2 معلقات قبل النوم. والعشيه الا كان الانسان دار واحد الكويشه وورك، يمكن له عاوتاني ياخذ واحد المعلقة او 2 ديال المعالق. هيا الوصفة ديالنا موجودة وفتاكه لامراض الصدر وامراض الكحه وامراض الربو، فيها البصل فتاك، امراض الصدر، عرق السوس فتاك، الليمون فوائد ديالو عظيمة لامراض البرد. ان شاء الله بالمنفعه للجميع. نجيو للوصفه الزوجة. الوصفة الزوجة غادي يكون عندنا الحليب، الحليب نفيضوه، ها هو عندنا الحليب فايض. نجيب واحد الفنجان، الا كان واحد صغير يمكن لكم تصغروا الفنجان، والا كان واحد كبير يمكن لكم تكبروا الفنجان. عندنا هنا هذا القرنفل مطحون، القرنفل مطحون. القرنفل هو هذا، هو عود نوار. نجيبو الحليب ديالنا فايض ونجيبو القرنفل عود النوار، ها هو حبوب، حنا نجيبوه ونطحنوه، ها هو عندنا موجود مطحون. الا كان الدري صغير نديرو غير على راس المعلقة بحال هكا، والا كان واحد كبير يمكن له يدير قيمة نص معلقه كبيرة. نضيفوها لداك الحليب. نزيدو معنا المكون الثاني اساسي لامراض البرد، امراض الشتاء كيف ما كانت، وهو القرنفل. المكون الثاني من بعد القرنفل وهو الخرقوم. بعد ما درنا الحليب ديالنا ودرنا في وسطه الخرقوم ودرنا في وسطه القرنفل المطحون، نحركو مزيان باش يتجانسوا هذاك الشيء ويمكننا بسهولة نشربوه، ما يبقاش معقد ولا معكل تما. نضيفو ليه الفاني. الفاني راه معروف عندنا في الكوزينة دائما باش كنديروا الحلويات ديالنا. نضيفوه اولا باش ينسم لنا الحليب، وثانيا حتى هو اولا باش ينسم الحليب، والثاني كيلين القصبة الهوائية والعنق والصدر. ها انتم نحركوه مزيان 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 ونشربوه. اللي مريض بالصدر يمكن له يبدي بهذا الكاس الصباح، ويمكن له يديره في العشية، ويمكن له يديره هكا مورا صلاة العشاء، ولا انه هو خص 3 المرات في النهار هاد المكون لامراض الصدر. وان شاء الله وبحول الله هاد الوصفة راها فتاكة، وغير ديروها واحد الاسبوع تحسوا براسكم نزلت البرد كيف ما كانت مشات عليكم، منها الزكام، منها الكحه، منها الصدر ناشف، من هذاك اللي كيبقى اللعاب في الفم ديالنا ناشف. يعني راها مفيدة ومفيدة جدا، وهي واخا حنا ماشي مرض يمكننا نديروها لانها كتعاوننا باش ما نتصابوش بهاد الامراض اللي راها منتشرة اليوم. والحمد لله على انني حاولت ننفعكم بهاد الوصفة سهلة. الوصفة ديالنا قلنا تتكون من جوج تاع الوصفات. الوصفة الاولى وهي البصل الاحمر وعرق السوس والليم الحامض. هذه ضروري قبل النوم، 2 معلقات حتى 3 المعلقات، واللي جاتو باردة يمكن له يسخنها، يمكن له يسخنها في الميكرو او يديرها في واحد الكاسرونه صغيرة ويسخنها ويشرب قبل النوم 2. الا كان واحد صغير يمكن له 2 معلقات، الا كان واحد كبير يمكن له 3. والوصفه الثانية وهي الحليب والخرقوم والقرنفل والفاني. هذه يمكن الانسان ياخذها 3 المرات في النهار حتى 2 المرات، ما ماشي ما كت هي على اساس وجبة وصافي، ما كتضركمش. وان شاء الله الافادة تكون وصلتكم وفهمتوا المكونات ديالي. وما تعكزوش عليها، نوضوا رفعوا وليداتكم حسن لكم الكناين والسيرويات وداكشي. حاجة في الدار حسن من حاجة غايبة. ونتمنى الشفاء العاجل لكل اللي راه مريض بهذا الكحه وامراض البرد وامراض الزكام وامراض هاد الشتاء اللي كتكون عندنا منتشرة بزاف. وبارك الله فيكم اصدقائي صديقاتي مع خبيرة الاعشاب ملكه، بارك الله فيكم وشكرا لنا ولكم ان شاء الله.